حقائق عن الحيوانات لم تكن تعرفها من قبل. 1. الحرباء تغير لونها للتواصل مع غيرها وللتكيف مع الحرارة، وليس فقط للتمويه. 2. قلب الحوت الأزرق بحجم سيارة صغيرة، ويمكن لشخص أن يزحف داخل شرايينه. 3. البطريق قادر على القفز حتى مترين خارج الماء للوصول إلى اليابسة. 4. الأخطبوط يملك 3 قلوب و9 أدمغة، مما يجعله يتحكم بأطرافه بمرونة مذهلة. 5. النحل لديه القدرة على التعرف على الوجوه البشرية. 6. الأفيال لا تستطيع القفز بسبب ثقل جسمها وقوة هيكلها العظمي. 7. القنافذ تضع السم على أشواكها كآلية دفاعية ضد الأعداء. 8. الدلافين تبقي نصف دماغها مستيقظا أثناء النوم لمراقبة المخاطر. 9. الجرذان تصدر أصوات ضحك عندما تدغدغ أو تلعب. 10. الكلاب تستطيع استشعار أمراض مثل السرطان بفضل حاسة الشم القوية. ممكن إعجاب واشتراك في القناة.